تخيلي فجأة ترجعي 500 سنة لورا، تصحي في زمن مش بتاعك، ولا عارفة الناس ولا فاهمة ايه اللي بيحصل حواليكي. هو ده بالظبط اللي حصل مع جين. أول ما فتحت الكتاب اللي سابه لها أبوها لقت نفسها جوه أحداث غريبة ووسط قصر وملك مرعب. ومن هنا بتبدأ حكاية المسلسل الكوري هنيئا مريئا جلالتك. بيبدأ مسلسلنا في أكبر مسابقة طبخ في فرنسا اسمها المقلاة الذهبية. المذيع بيوضح إن المسابقة دي شغالة من شهر، ودي الجولة النهائية اللي هتحدد البطل، وجين بتكون واحدة من آخر 4 شيفات. وفي وسط الضغط بيبوظ البوتاجاز بتاعها، فبتطلب عامل الصيانة لكنه ما بيقدرش يصلحه، والوقت بيكون بيجري، فبتجيلها فكرة جريئة وبتولع في كومة قش علشان تسوي الستيك عليه. لكن العامل بيستغرب وبيقول لها ان ده ما ينفعش، لكنها بتصمم وبتقول ان الغلط مش عليها بل عليهم هم علشان ما صلحوش البوتاجاز. ورغم ان باقي المتسابقين بيكونوا قربوا ينهوا اطباقهم، لكن جين بتخلص طبقها في اخر ثانية، والحكام بيدوقوا اكل الكل، ولما بيوصلوا لها بتقدم لهم شريحة لحم غزال معمولة بطريقة قديمة من العصور الوسطى، فبيعجبوا بطبقها جدا وبيعلنوا فوزها بالجائزة الكبرى 100,000 يورو. وتاني يوم بتكلم والدها وبتفرحه بالخبر وبتقول له انها راجعة بلدها، فبيطلب منها تجيب له كتاب قديم صديقه هيبعته لها، فبتستلمه بالفعل من البريد قبل ما تسافر. وفي الطيارة بتاخد وجبة غدا وبتحط زبدة في جيبها ومعجون فلفل احمر في جيبها التاني، وبتبص من الشباك وبتلاقي كسوف شمسي وجنبها راكب بيصور الكسوف، وبالغلط بيدلق قهوة على الكتاب، فبتدخل الحمام بسرعة وبتنضفه وبتكتشف انه كتاب اثري. وهي بتقلب فيه بتلاقي صفحة ناقصة وبتقرا جملة غامضة بتقول: ان قرأت هذا الكتاب يوما فلعلك تعودين الى جانبي. فالكتاب بيدور في ايديها، ومع اكتمال الكسوف بتحصل هزة